وسهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الف الف شكر ليكم. المفرش اللي انتوا شايفينه انا تقريبا في العادي كنت بيقعد معايا شهر. انا عايزه اقول لكم انا عملته في 4 ايام. الفضل يرجع ليكم، انتوا اديتوني طاقه ايجابيه غير عاديه. بمعنى ايه؟ اما تبقى متحمس لحاجه عايز تخلصها بسرعه علشان تشوف التعليقات، حتى لو حد مثلا مش عاجبه حاجه وحب ينصحني، اكيد انتوا بتفيدوني وبتعلموني وبتخلوني ابدع اكتر. فالف الف شكر ليكم. وبرضو حابه اشكركم ان انتوا وصلتوني لل1000 مشترك. عقبال ما عائلتنا تكبر اكتر، وعقبال ما نتفاعل اكتر ونقدر نشير فيديوهات تعليم اللاسيه علشان الكل يعرفها ويقدر نرجع الفن الراقي ده من جديد. نتكلم مع بعض كده شوية، هي مجرد دردشة. الدردشة دي ازاي نعمل المفرش، نجيب خيط قد ايه، الادوات المستخدمة ايه. فاحنا هنشرح على المفرش ده، يا رب يعجبكم. اول حاجة احنا بنستخدمها طبعا الادوات اللي احنا بنستخدمها، احنا بنستخدم القيطان، وزي ما قلت لكم قبل كده هو في يعني الوان كتير، وفي جانجو، يعني زي ما انت عايزه هتلاقي معظم الالوان فيه. طبعا احنا محتاجين الرسمه. انا هحاول افردها. الرسمه بتجيلك ورقه، الرسمه بتيجي ورقه زي كده. انا حاطه طبقه جورنال ومشمع عادي. ليه؟ علشان اقدر استخدم الرسمة مرة تاني وتالت ورابع ان شاء الله. الخيط ده انا قلته لكم قبل كده، ده خيط حرير 9 فتلة، والجنجة بتاعه كنت واخدة حتة من اختي فعملت منها المفرش يعني. وخيط السيرما استخدمته ان انا بوصل بيه او بشبك بيه ما بين القيطان وبعض. وطبعا استخدمت خرز ومقص وولاعة والخيط العادي. اللي عايز يعرف التفصيل بالظبط هسيب لكم رابط تحت الفيديو بيشرح ازاي احنا بنبتدي في عمل مفارش اللاسيه. طيب ايه اللي انا عايزه ادردش معاكم فيه؟ في اسئله كتير قوي اتبعتت لي، نجيب الرسمه والقيطان منين؟ انا معاكم ان الموضوع بقى صعب شويه، ان موضوع القيطان ما بقاش متوفر بسهوله في محلات الخردوات او محلات الاكسسوارات بتاعه الخيوط. طيب اول حاجه بنسال عليها المحلات دي. طب لو ما لقيناش ننزل فين؟ لو انتم من سكان القاهره بتنزلوا العتبه. بس الموضوع برضو عشان انا رحت في الفتره الاخيره، حتى يعني كان في محل هناك اسمه الكاشف، ده معروف جدا بان هو بيبيع الرسومات واللاسيه، يعني متخصص، فحتى قفل وفتح مجال تاني خالص. اول واكتر واحد فيه تشكيله رهيبه، يعني يعني كل اللون، يعني معظم الالوان اللي تحبيها تلاقيها عنده. اسمهم الاخوه الثلاثه، ودوت في المسكي. محل تاني اسمه اولاد الغندور، ده في المسكي نفسه. دول اللي هتلاقوا عندهم لو انتوا من سكان القاهرة. مش هعرف بقى لو انتوا خارج القاهرة. في جروب على الفيس أستاذة أماني برضو بتبيع يعني بتبيع خيط اللاسيه، وهو جروب تعلم مفارش اللاسيه للمبتدئات. حتى لو خارج القاهرة ممكن تراسلك عن طريق البريد أو تبعتها لك. تاني حاجة الخرز ده بيبقى برضو متوفر في العتبة وكتير جدا، ومحلات كتيرة بتبيعه. تقريبا الكيس ما بين 15 ل 20 جنيه، والكيس ده بيبقى فيه نص كيلو. وده طبعا اوفر لك ما انت تجيبي 50 جرام. ال 50 جرام ما بيعملوا تقريبا 5 جنيه، فانت طبعا تجيبي لك نص كيلو لو انت ناويه تعملي طبعا مفرش سفره او حاجه. فده الافضل لك. طيب بس في ملحوظه حابه اكد عليها. هناك يا جماعه بيبيعوا القيطان بالجمله. طب احنا عندنا الرسمة هنا، نعرف منين هنستخدم قد ايه خيط؟ هتلاقي الرسمة هنا اهو، الجزء دوت مكتوب 13. مش عارفة الإضاءة موصلة ولا هنلاقي في الرسمة هنا مكتوب 13 متر
وهنيجي في النص هنا هنلاقي 5 متر و80 سنتي. يعني هنا بيقولك الجزء ده هياخد معاكي 13 متر، الجزء ده 5 متر و80 سنتي. وهتلاقي هنا عامل لك الإجمالي 19 متر 75 سنتي. الرابطة دي تقريبا بتعمل لك 13 متر. فانت بيتباع فرط يعني بيتباع قطاعي ب7.5. يعني لو انت استخدمتي 2 ادي 15 جنيه. طبعا الشكل اللي جوه ده بتاخدي يعني عايزه اقول لكم مفيش تمن، حاجات بسيطه جدا من البقره. يعني قولي تكلفه المفرش بسيطه، مش غاليه. وطبعا مع الخرز مع خيط السيرما. بالنسبه للاشكال، الرسمه دي بسيطه جدا في غرزها، ما فيهاش غير غرزه قشره السمكه. وده الشكل بتاعها، ده الشكل بتاعها هنا، وادي الشكل بتاعها اللي انتوا شايفينه. وفي الغرزة دي اسمها النسيج مع رجل الغراب. والغرزة دي انا عملت برضو فيديو اللي حابب يتعلمها هتلاقوا موجود في القناة فيديو بيشرح طريقتها ازاي. والغرزة دي غرزة جميلة جدا، وبتبقى موجودة في معظم الباترونات، الباترون بتاع اللاسيه. ودي برضو نزلت ليها فيديو. هتبقى قصادنا اللي فاضل اللي هي الشبكة دي اللي هعملها، ودي بسيطة، عبارة ان انت بتعملي خطوط بالطول وخطوط بالعرض. موضوع بسيط وسهل، وهسيب لكم الروابط ان شاء الله تحت الفيديو. يا رب اكون ما طولتش عليكم ودردشنا مع بعض، وانا بستمتع جدا بالكلام معاكم، ومستنيه تعليقاتكم. ولو اول مره تشوفوني ما تبخلوش عليا بالاشتراك واللايك وكده يعني. باي باي.